شيخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أضيف النظام التعليمي مختصرا لجامعة الأزهر. شكرا جزيلا. إن شاء الله. اختصرت لجامعة الأزهر في 1000 عام. لابد من هذا. في الحقيقة هذا سؤال جيد، وهي تقوم على دراسة العلوم الشرعية الإسلامية بالمنهج الوسطي المعتدل، لا إفراط فيه ولا تفريط. والدراسات فيها تعنى بجوانب التفسير وعلوم القرآن، وكذلك الحديث النبوي الشريف، وكذلك العلوم الإنسانية مثل التاريخ والجغرافيا، وهناك العلوم العصرية أيضا مثل علوم الطب والصيدلة والهندسة، وكل هذا موجود في جامعة الأزهر. لك معلومة واحدة: الطالب في جامعة الأزهر الذي تخصص في العلوم الشرعية مثلا في أصول الدين أو في الشريعة والقانون يحفظ القرآن، يدرس التفسير، يدرس الحديث، يدرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. الطالب في كلية الطب يحفظ القرآن، يدرس التفسير، يدرس الحديث، يدرس كل العلوم الشرعية. فالطالب الأزهري في الطب عالم شرعية، والطالب في الشرع عالم شرعية. جيد؟ هذا باختصار. نعم. أي سؤال آخر؟ من فضلك أريد أن أسأل. نعم تفضل. أولا أنا نحن سائرة الله نرحبكم ترحيبا هذا سؤالي يا سماحة الشيخ، هل يمكن لأحد أن يدرس ويأخذ منحة دراسية لجامعة الأزهر؟ وكيف؟ أحسن، جزاك الله خير. السؤال واضح. نعم. لعل هذا يكون فيه تفصيل إن شاء الله في مجلس معالي الوزير. فهناك منح دراسية جاءت من الأزهر الشريف إلى طلاب باكستان في هذا الأسبوع. يعني قبل 3 أيام جاءت بشارة بأن هناك منح دراسية لطلاب جامعات باكستان. وإن شاء الله تعالى هذا الإعلان سيكون موجودا على صفحة فيسبوك أزهري باكستان. فمن أراد يترقب في الأيام القادمة الإعلان والشروط وطريقة التقديم. جيد؟ فالمنح موجودة، وإن شاء الله وصلت باكستان في هذا الأسبوع، لكن عليكم المتابعة على صفحة أزهري باكستان إن شاء الله.